السلام عليكم خاوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. اثاث ثقة دائما كاين جديد. اليوم جبنا لكم صالون 7 places arc couleur واحدة اخرى، toujours اثاث ثقه. تخدم بال matelas D30، le bois les في le bois hêtre، ال accoudoirs toujours بال hêtre. فيه قاعدة مريحة خوتي، كي نقول لكم قاعدة مريحة هاي بالراحة. خوتي واش نقول لكم، درنا له ال prix تاعو 13500 برك. خوتي خواتاتي كما يخص الالوان عندنا ثلاثة قماشات les couleurs اللي تحبوهم، شوفوهم في الشاشة و le choix ليكم ولش عجبكم نتوما راسلونا. اوتيطاج حاجة شابه، انتوما راسلونا وحنا نخدموا لكم. تحبوا تجوا لعندنا اهلا وسهلا بكم باش تشوفوا هكذا على المباشر. هذا arc فيه 7 places، تحبوا 8 places، تحبوا 5 places، حنا رانا في الخدمة. خاوتي وزيد نقول لكم باللي هذا l'original، هذه من fabrication تاع اثاث ثقة. كي نقول لكم fabrication تاعنا باذن الله راح ندير لكم دوره حبر المصنع تاعنا باش تكونوا نتوما على بالكم، نبداوكم من الداخل حتى ونخرجوكم من برا باش تعرفوا هذو باللي من منتوجات اثاث ثقة. خاوتي تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.